السلام عليكم. طبعا هذا هو البراد، براد ماركة بيكو. تمام، هاي الفريزة تبعه. طبعا هو هيك، هذا هيك، هذا حساس هون. قاعد كتير نظيف، ما فيه شيء ابدا. طبعا هذا هو البراد. هلا ممكن، يعني ممكن يكون بماركة البيكو هذا هو أكبر قياس، بس ولكن أنا كعيلة كبيرة ما كفاني، فجبت واحد غير ماركة وأكبر منه، مشان هيك هذا صار بدي بيعه.